يا طالبا جنات عدن إنها قد زينت بالروح والريحان. وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب جنة، والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران. أسبغ وضوءك إن قصدت نعيمها، وابذل لمالك يا أخا الإيمان. واسأل إله الكون أن تحظى بها، ما خاب من يرجو رضا الرحمن. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد عليه أفضل صلاة وسلام. مرحبا بكم أيها العاشقون للجنة المشمرون لها. وما أجمل أن يكون حديثنا عن موجبات الجنة يدفع البعض أو الكل إلى أن يكون هناك برنامج عملي للارتقاء بالإيمان لنصل إلى أعالي الجنان. وإليكم اليوم من أجمل ما يستمعه المؤمن أن يعلم أن الله ذي المنة سبحانه، أنه سبحانه يسر دخول الجنة، بل إن الجنة في حديث أقرب إلى أحدنا من شراك نعله، قريبة جدا. اسمع قول الحبيب صلى الله عليه وسلم: 40 خصلة أعلاهن منيحة العنز، ما من عامل يعمل بخصلة منها رجاء ثوابها وتصديقا بوعدها إلا أدخله الله الجنة. في هذا الحديث تحدث الحبيب دالا لنا إلى الجنة عن خصلة إنها منيحة العنز. منيحة العنز ما المراد بها؟ التي تسبب دخول الجنة، وخلفها هي أعلاها، وخلفها 40 خصلة ما عددها صلى الله عليه وسلم. أتدري لما؟ حتى لا ننحصر في عمل واحد. فبعضنا سقاية الماء سيقوده إلى الجنة، وبعضنا إماطة الأذى عن الطريق ستدعوه للجنة، وبعضنا تشميت العاطس سيدعوه إلى الجنة. وأعلاهن منيحة العنز، المراد بها ذاك الذي يرى بجواره فقير، أيتام، أرامل، محتاج، مسكين، فيدفع له عنزا ليحلبها ويشرب لبنها ولو لم تكن أصل العنز له. هو يقول: خذها، فإذا جف ضرعها ردها إلي، أي أن الأصل له، لكن نتاجها وألبانها وما يخرج منها من خير يهديه إلى جار أو فقير أو قريب، هذه تقوده إلى الجنة. نعم، رأيت ذاك الذي يمنح سيارته تبقى له، لكن ذاك مسكين يذهب إلى الدوام وهو مسكين، فيعطيه السيارة ويقول: هذه منفعتها لك، هي لي، لكن إذا انتهت حاجتك ردها إلي. هنيئا لذاك الذي يمنح. وهذه المنيحة معناها أن الله رزقك الغنى ويدر عليك الخير، وأنت لا تبقي الخير عندك، إنما تنقله إلى الغير ثوابا يبحثه العبد من الله، لا أن يثني عليه الخلق، وتصديقا بموعود الله. إذن منيحة العنز هذه التي قد يحتقرها البعض منا ويقول: وما عنز تعطيها إنسان ليحلبها، سواء أعطيته كلها له أو أبقيت ملكها لك، تصل بك إلى الجنة؟ نعم، تصل بك إلى الجنة، لأنك صدقت بموعود الله وآمنت بثواب الله. واعلم أن لكل واحد منا له عمل يقوده إلى الله، فلا تحتقر من المعروف شيئا، كما قال الحبيب: ولو أن تلقى أخاك بوجه طليق، أي طلق. هذه أحيانا بعضنا يتهاون بها. فيا عبد الله، هناك أكثر من 40 خصلة تدخل الجنة، فهل أنت ممن يبحث عن تلك الخصال ليجلب لنفسه أسباب كثيرة
يصدق بها ويعمل بها لكي ترتقي به في جنات النعيم. أسأل الله ذلك. وإلى موجب من موجبات الجنة قادم، فإلى هناك. مرحبا بكم من جديد مع موجب آخر من موجبات الجنة. هناك فئام من الناس يموتون ظلما غبنا قهرا، ومنهم الذي يموت لأجل ماله. نعم، يؤخذ ماله وهو يدافع عنه فيبطش به الجاني فيموت مقهورا محسورا. أتدري ما عزاء هذا عند الله؟ إن كان من أهل الإيمان والتقى، ليس شرطا أن يكون من أهل الإيمان يعني أنه صالح، لكنه موحد مؤمن، أخذ ماله فأراد أن يستنقذ ماله، فإذا بالجاني يبطش به ويفقد المال ويفقد مع المال نفسه، فإن جائزته الجنة. يقول صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عمر ابن عمرو بن العاص رضي الله عنهما: من قتل دون ماله مظلوما فله الجنة، فله الجنة. والله إنها من نعم الله على المؤمن يوم أن احتسب هذا الألم. ولذلك يعزى أهل الدم إذا فقد ذاك الشهيد. وكيف يكون شهيدا؟ وفي الحديث الآخر: من قتل دون ماله فهو شهيد. يعزى أولئك بأن الله جل وعلا إن قبله فله الجنة، عوض عالي ومن كرم أكرم الأكرمين. بل ومن قتل أيضا دون عرضه، ذاك الذي دافع عن عرضه وذاد حتى لا يؤخذ عرضه، ثم بطش به الجاني فرحلت روحه إلى بارئها، فإن الملك جل وعلا يعطيه الجنة. أرأيتم شهداء هذه الأمة؟ عندما سأل الحبيب عن الشهداء فقال بعضهم: الشهيد من قتل في سبيل الله، أي بين الصفين في الجهاد والقتال. قال: إذن شهداء أمتي قليل. ثم عدد شهداء وذكر منهم من قتل دون ماله، دون عرضه، الحريق، الغريق، صاحب الهدم، المبطون. نحن في أمة أوسط الأمم والشاهدة على الأمم، ومن أكرم الأمم على الله جل وعلا. لذا أيها الأحباب، إن الذي يتأمل في فضل رب العالمين وكرمه سبحانه وتعالى يوم أن أمرك أن تدافع عن مالك. سأل صحابي الحبيب صلى الله عليه وسلم: أرأيت لو أن أحدا أراد أخذ مالي؟ قال: لا تعطه. قال: إن قاتلني؟ قال: قاتله. قال: فإن قتلني؟ قال: لك الجنة. قال: إن قتلته؟ قال: هو في النار. صلى الله عليه وسلم. يبين لك هذا الدين العظيم أن عندما تؤمر بأمر شرعي كالدفاع عن عرضك أو عن مالك، ثم يكون بعد ذلك رحيل روحك إلى بارئها بسبب هذه المدافعة، أن هذا الفعل يرضاه الله، ومن رضاه أن ذاك الذي رحل روحه دون ماله أو دون عرضه فإنه شهيد في هذه الأمة وله الجنة. فأدعو الجميع أن نحافظ على أعراضنا ولله الحمد، وليس هناك أحد يريد البطش بها، وعلى الأموال، لأن المال مال الله. إذا فرط البعض في ماله فأقول: إذا كان الدفاع عن المال يوجب الجنة فكيف بتضييعه؟ شكر الله لكم، ونلتقي بإذن الله في حلقة قادمة. إلى ذاك الحين أستودعكم الله. يا طالبا جنة عدن إنها قد زينت بالروح والريحان، وحد لربك إن أردت دخولها، واصدح ورتل آي ذا القرآن. والبر بالأبوين يوجب
جنة والوصل بالأرحام والجيران. أما الصلاة فهي نهر دائم يقضي على الآثام والأدران.